أوقاتكم، أهلا بكم إلى تفاصيل حصاد الليلة والذي نستهله بالشأن الاقتصادي. ففي رسالة لها أكثر من دلالة تحدث رئيس بوتفليقة عما أسماه بالسياسات الاقتصادية المنتهجة منذ وصوله للحكم، والتي سمحت بتجنيب الجزائر الأزمة في أعقاب انهيار أسعار النفط وتراجع المداخيل. بوتفليقة اعتبر أن اللجوء المسبق لدفع المديونية ووقف الاستدانة الخارجية واستحداث صندوق لضبط الإيرادات جنب الجزائر صدمة مالية مشابهة لما حدث عام 86 900 وألف. والتفاصيل في تقرير أحمد بوطاف. ما تمر به الجزائر هذه الأيام اقتصاديا هو سيناريو مشابه لما عاشته الجزائر قبل الصدمة النفطية لسنة 1986 إثر انهيار أسعار النفط لمستويات قياسية، تراجع للمداخيل، انهيار قيمة الدينار وسياسة تقشفية. السؤال المطروح: كيف نجحت الجزائر اليوم في تفادي صدمة المالية سنة 2015 عكس سنة 1986؟ لجوء الرئيس بوتفليقة منذ وصوله لسدة الحكم لسياسة الدفع المسبق للديون واستحداث صندوق احترازي لضبط الإيرادات ووقف الاستدانة الخارجية، قرارات استشرافية جنبت الجزائر صدمة مالية كانت ستهز أركان الدولة. حرصنا كذلك وبالتزامن على تعجيل تسديد المديونية الخارجية وإيقاف الاستدانة من الخارج، وكذا على إقامة جهاز احترازي من خلال صندوق ضبط إيرادات جباية المحروقات، وهو الأمر الذي سمح لنا في الظرف الراهن بمواجهة انهيار سعر النفط. بوتفليقة وعبر قرارات حاسمة لمواجهة تراجع المداخيل عامدة إلى المحافظة على سياسة الدعم الاجتماعي بالموازاة مع ورقة طريق استعجالية لإنهاء عهد اقتصاد البازار بانتهاج أساليب جديدة. وتم في الآونة الأخيرة إصدار العديد من النصوص التشريعية قصد توفير المناخ المواتي للاستثمار المنتج الذي يخلق مناصب الشغل، وكذا قصد تعزيز قدراتنا الاقتصادية من غير الاعتماد على المحروقات. الروح الاستشرافية غداة البحبوحة المالية بداية الألفية عبر اتخاذ القرارات الجريئة جنبت الجزائر انهيار الاقتصاد الوطني وانفجار الجبهة الاجتماعية.